اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم كرم أمة سيدنا محمد. اللهم عظم أمة سيدنا محمد. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيب التوابين تب علينا، ويا أمان الخائفين آمنا، ويا دليل المتحيرين دلنا، ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا، ويا راحم العاصين ارحمنا، ويا هادي المضلين اهدنا، ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم بيض وجوهنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف ويا واسع المغفرة. اللهم احفظنا من العلة في الغربة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم كرم أمة سيدنا محمد. اللهم عظم أمة سيدنا محمد. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيب التوابين تب علينا، ويا أمان
الخائفين آمنا ويا دليل المتحيرين دلنا ويا غياث المستغيثين أغثنا ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا ويا راحم العاصين ارحمنا ويا هادي المضلين اهدنا ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم بيض وجوهنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف ويا واسع المغفرة. اللهم احفظنا من العلة في الغربة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم افتح لأمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم كرم أمة سيدنا محمد. اللهم عظم أمة سيدنا محمد. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيب التوابين تب علينا، ويا أمان الخائفين آمنا، ويا دليل المتحيرين دلنا، ويا غياث المستغيثين أغثنا، ويا رجاء المنقطعين لا تقطع رجاءنا، ويا راحم العاصين ارحمنا، ويا هادي المضلين اهدنا، ويا غافر المذنبين اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم استر عيوبنا، اللهم اغفر ذنوبنا، اللهم احفظ قلوبنا، اللهم اشرح صدورنا، اللهم نور قبورنا، اللهم بيض وجوهنا،
اللهم يسر أمورنا، اللهم حصل مرادنا، اللهم تمم تقصيرنا، اللهم نجنا مما نخاف يا خفي الألطاف ويا واسع المغفرة. اللهم احفظنا من العلة في الغربة